السلام عليكم ومرحبا بكم في لولو تشانيل. اليوم إن شاء الله غادي نقترح عليكم عصير اقتصادي ومنعش خصوصا في هذه الحرارة هذه. هو عصير تركي أو كيف ما كتلقوا عليه ليمونادا تركية. ندوزو الآن المكونات. مكونات ديال العصير سهلة وبسيطة. غنحتاجو واحد ليمونة حامضة، واحد برتقالة اللي مجمدين من قبل، كنخرجوهم تقريبا واحد 5 دقائق قبل ما نستعملوهم. وعندنا تقريبا 200 غرام ديال السكر سنيدة او ما يعادل كاس وربع تقريبا، كاس العنبة. وغنحتاجو 2 لتر ديال الماء. هذه جميع المكونات اللي غنحتاجو للعصير ديالنا. كنجيبو البرتقالة كنقطعوها على 2، ومن بعد كنقطعوها على 4، او يمكن نقطعوها قطع صغير كيف ما حبيتو. كنستعملو البرتقال والليمون الحامض مجمد، حيت ملي كيجمد المرورة ما كتبقاش ديال القشور ديال البرتقال ولا ديال الحامض. كنقطعو الليمونة حتى هي بنفس الشكل. كنشوف الا كانوا فيها شي عظومه كنحيدوها. كنزولوا لهاد الجوانب هادو. اما ما كنستعملوا الخلاط الكهربائي، انا غادي نستعمل هاد الروبو. كنفرغوا فيه البرتقال والليمون الحامض. كنضيفوا له السكر. وكنطحنوه حتى كيتطحن مزيان. من بعد ما كيتخلط لينا البرتقال والحامض كنفرغوه في الاناء اللي غادي نستعمله. تيكون لينا بهذا الشكل هذا. من بعد كنضيفوا له هذيك 2 لتر ديال الماء اللي عندنا. كنخلطوا الخليط ديالنا مزيان. كنغطيوه بالبلاستيك الغذائي وكندخلوه للثلاجة تقريبا مدة 2 ساعات او اكثر حتى كيبرد لينا مزيان. وكنخرجوه. من بعد ما كيبرد العصير كنخرجوه من الثلاجة. كنحيدو البلاستيك. كنحركوه مزيان. كنجيبو الاناء فاش غادي نصفيو، كنوضعو فيه صفاية وشي توب نقي، من الاحسن لو كان عندنا توب حياتي. كنفرغو عليه العصير. كنصفيه. كنجيبو القراعي كنفرغو فيهم العصير. هذا بعد ما كملنا كنحصل تقريبا على 2 لتر وربع
ديال العصير. كنرجعو للثلاجة حتى كيبرد مزيان وكنقدموه. من بعد ما كيبرد العصير مزيان كنقدموه. كنوضعوه في قطع ديال الثلج، كنزينوه بقطع ديال النعناع، وكنقدموه لكم بالصحة والعافية.